to meet you. حيت انت عرفت. I have when I met you. باقي فيا النعاس. الحمد لله 8 ماشي بحال صافي. It's time to wake up. Let's go queen, let's go, let's go, let's go. شوفوا كي جالس باغي الماكلة. شوف هاد هاري. نعطيه الماكلة واخا normalement خصنا نعطيها ليه حتى نخرجو، but خصني نصايب فطوري وشحال من حاجة باش نخليه بالجوع مسكين. هاري باشو. نخلي فطوري يطيب. شوف اختي شحال عندي ديال الصابون. Oh my God. غادي نمشي ندير شي حوايج يتصبنوا علاش نطلع نفطر. This is the final result. هذا هو الفطور ديالي. وليت كندير تقريبا نفس الفطور، كنبغيه طالع بالبروتين. So yeah. المهم this is my outfit for the day. انا شتا I don't care، كنلبس اي حاجة. اليوم اللي درت لكم سمعه، انا قاسم مع السورفيطه، انا you know. دابا غادي نمشي نخرج الكلب ديالنا، okay، ونتمشى حتى انا واحد شوية، ندير نرجع باش نقاد هذاك الصابون نديرو في هذيك الماكينة اللي كتنشف. اختي ناري ما يمكن لياش انا what about me، ما تنحملش نشقى. Cute. كنصنت الكتابي and at the same time غادي نطوي حوايج. Multitasking let's go. بما طاب ليا الغدا. لهذا السبب أعطيت الطبيبة. هادشي ديال خاف من شي حاجة ولا سمع شي حاجة. هادي كام ليك تكتب good job. من أجل إسقاط خيانتي. Anyway. ثم أردف: ولكنني كما ترون أسعى لتجنب خيار الحرب. فصمت وسألني حين Let's check on my lunch. المهم درت البطاطا، okay، and this is the chicken. That's it. علاش كيبان بحال هكا الضو؟ شتي داكشي راه زوين غير الضو. المهم اختي عاد الغدا، غنمشي دابا نجيب الحوايج اللي باقيين من التحت ونسد هذاك الباب حيت ما عرفتش شكون في الجيران غادي يصبن من بعد مني. Okay, so I have to like pretend that I cleaned it. هي normalement خصك تنقي الدنيا، ولكن انا تندير داكشي ديال انا like excuse me. وعاد نكمل الحوايج ونخدم واحد شوية and then يا نمشي la salle يا نستريح على حسب الجسم ديالي. انا دابا غنتصنت للجسد ديالي واش غيقول ليا، فهمتي؟ انت شي وحده اخرى. انا غادي نجمع حوايجي، هو normalement خاصك تشطبي وتجفي وتمسحي الماكينات ياك. ايوا داكشي ديال احا اللي غندير لهم انا وليت كندير لهم ديما، وكلا غادي نشطب ياك ونحل الماكينات ونمشي. هي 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 جففت داري قال لي غا هنايا هلاو ما بغيتهمش يطيحوا في الارض. شتي هاد الفوطات كنغسلهم في درجه الحرارة 60، والله الا احسن حاجة. Anyway ها هي هادي حليناها، ها هي هادي لاباس نشطب فهمتي. قال لك مسحي وداك الشيء، و good luck with that اختي. واش انا مسحت صداري جففت صداري. انا دابا 6 ايام 6 ايام، انت ماشي شي وحده اخرى، 6 ايام وانا تنقول غادي نجفف، وشي نجفف ما جففتو. وها انت ها انا غنشطب الشطار هو اللي تيتسالوني، ها هو مسيح جفاف وداك الشيء. سمحي ليا وبزاف ويلي، سمحي ليا no thank you. ناري شنو هاد الشيء؟ ناري غنضطر نجفف. ناري كاين واحد اختي غادي نبكي. انا ماشي تنبغي نشكي عليكم، ولكن انا واحد الانسانة انا تنامن انني ما تزيديش ما تزيديش باش نعيش هاد الحياة ديال الشقاوة وداك الشيء. علاش خاصني نشقى ونجفف ونقي ونمي لورد بلاتي. انا غادي نقول لك شنو غندير دابا. انا المشكل اللي عندي هو انني ملي جبت الكلب ديالنا رجعت لهنايا الصبر ديالي مع الشتا برا تقبعات ياك. انا باش غندير ونتسنى دابا نسيو وشوفيني انا اشنو غندير. هذا سربتو شوية وندير راسي كلشي صافي خوتي صافي خوتي. ناري هادشي كارم، هادشي وقع ماشي ديالي، ولكن انا تحققت البارح ما كانش هاد، تحققت الصباح ما كانش هادشي. الخنزير اللي وقع البارح صبروا هما اللي داروا هادشي، ولا يمكن انا خصي صافي. ها هو جفف، ها هو bye ويلي. ناري عاد ساليت، تخيلوا معايا عاد ساليت. هادو كانوا شوية ساردين درتهم ينشفوا، طويت الحوايج وكلشي، والمسخين درتهم هنا. ناري ما يمكنش، عرفتوا شحال عييت وجمعت الدنيا، جمعت هنايا صافي هنايا قاديت ونقيتو الكوزينة صافي حتى هي مجموعة. المهم ما عرفتش واش غنمشي la salle ولا لا، but غادي نمشي دابا normal نجيب شي حوايج اللي خاصيني غادي نتخداهم، وعادش نجي غنقضي واحد الغرض واحد الخدمة، and then نقرر واش غنمشي la salle ولا لا. بعد جيت، oh my God، الدنيا دغيا كتظلام، الحال دغيا كيظلام، like واحد جوج ثلاثة كيظلام الحال. دابا شنو غندير؟ العشية كنشعل الشمع وكنشعل غير ضو واحد، you will see. المهم اختي شوفي راه ظلام الحال، صافي الحال الظلمه. هاد الشمعات الصغار واخا تيعصبوني وخصني نقادهم وداكشي، but كيعجبوني. انا محبة للشمع، غنشعل الشمع وغادي نستريح شوية حيتاش اليوم جريت وجريت خلاهم ملعب. like خاصني نسكت ونرتاح نتفرج Attack on Titan الا لقيت فين نتفرج فيه. باقا اختي كنعاني، انا باقا ما لقيتش فاش نتفرج Attack on Titans. ودابا شوفي معايا انت هادي ما بقاتش كتشعل، عافاك. مشاكل الحياة، مشاكل الحياة. هانتي هاري كيسمع راجلي مني، الله ما عرفش كيفاش كيعرف راجلي الباب ديال العمارة فاش كيتحل كيسمعو كيمشي يوقف في الباب. دابا راك راه ماشي كاع راجلي كيسمع شي حد كيمشي مسكين يوقف في الباب. يا اختي انا ما تيديرش عليا هكا، تا هاري كاري. شوفي يا اختي هانتي وراه دابا تلقاه كاع ما راجل شي حد حل الباب ودي صحاب لي راجلو غيبقى واقف بحال هكاك مسكين، تيبقى فيا. ولكن يا اختي ما تيديرش عليا انا بحال هكا. Show me the hair. Ooh. حسن شعرات يا اختي، انا زناتك. Oh. You look really good. Think so. Oh yeah. My اختي good night. I have to go. I have to go. This is our dinner you guys. شوفوا العشاء كي داير. درت نودلز مع بروكلي. This perfume is done. It was the first I had when I met you. Ah, really? Now it's done. Yes, I have. Look hot.